اللي جاي. من انت؟ اوعى تموتني، انا تبعك اهو. انزع ملابسك. استنى. انزع ملابسك. خلاص انت اسير اسير. Okay؟ اسير ليه يا عم؟ هذا واحد جاي اهو. هذا الاسير مالتنا okay؟ انا اسير، انزع هدومك يلا انبطح. انبطح. مين؟ انبطح. انبطح. ليه يا عم؟ انبطح لان كيفك انبطح. انت اسير بعد شنو ليش؟ ليه؟ لا يا عم عيب عليك. انبطح. عيب عليك. انبطح. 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 عوف الكرامة. انبطح. ايوه عوف الكرامة هسه انبطح. عافية. دير راسك واقف هيك، دير راسك واقف هيك. يلا دير راسك واقف هيك. انبطح. أمن على دين أمه. شاكتني. خطير. يا اخي موت. تحالف تحالف. خلينا نتحالف تعال. هلو شباب شلونكم؟ اتمنى الفيديو عجبكم، واعتذر لان جاي اتاخر شوي بالتنزيل لان صراحة ما اريد انزل مقطع ما بيه لقطات حلوة بالتالي اضيع وقتكم. قبل لا انهي الفيديو احب اذكركم بان كل اسبوع اكو قرعه على كارت جوجل بلاي او ايتونز. اذا تريد تربح كل ما عليك هو ان تشترك بالقناة، تفعل الجرس، وتنطي like وتعليق لاحد الفيديوهات. كل جمعه راح اراسل الشخص الفائز. واحب اذكر شيء، اذا مسجل فد قتله حلوة لك وتحب اخليها بالفيديو الجاي تقدر تراسلنا على page القناة على الفيسبوك، واذا اللقطة حلوة راح اخليها بالفيديو الجاي. وبالاخير لا تنسون الاشتراك بالقناة، ومع السلامة.